تقطيع الجلد تشاركوها معكم. اول اللي بديت انا في الصناعة ما لقيتش اللي يساعدني، وما لقيتش منين ندبر في ماكينة، وما كنتش عارف الصنايعيه. دخلت اش غنقول لك الصنعة وانا نفصلها وقاديتها وحدي. انا راه مونتي عيب نتشاركها معكم كيفاش تمونتيها انت الا محتاجه، وابتكرتها من العقل ديالي صناعتي دي كيفاش تفصل بها الجلد. الناس اللي مهتمين يتبعوا هذا الفيديو طويل شوية، ولكن الا مهتم سهل طريقه. خشبه، مسطرة موجودة عند ال droguerie، كروات ديال 10 موجودين، ساهله ماهله. مسطرة بتقطع منها داك شوية، تركب الكروات، تقب الشنيور، تركب ال clou باش تركب الموس. الموس راه كيجي اصلا مثقوب. اسهل طريقه، وانت ما تحتاجش تقلب على شقلال بحال هاد الماكن باش تلقاهم اللي يدويين صغار. كاينه ماكينة كتفصل بحال دابا انا كندي الجلد كنفصل قد اللي بغيت كتير، واحد نص ساعة ولا قسمين يرمي لك داكشي اللي قدك، ماشي بحال تبقى تفصل بيدك. ولكن كاينين الناس اللي محتاجين هاد الابتكار يدوي، ما عندوش باش يمشي، وما كاينش. كاين البلاصة اللي ما فيهاش كاع، ما فيهاش الصناعة التقليدية باش هو يلقى اللي يفصل ليه الجلد. تبع هاد الفيديو غتستافد. شكرا للاخوان اللي متبعين هاد المحتوى، تحياتي لكم. دابا الموس عندنا ناضي، فيها العبارات، مسطرة اصلا فيها العبارات كما كتشوف. غنقصوها واحد شوية، كتزير كتفيكسا داكشي اللي بغيت انت في العبار، كتزير بها كتفيكسي، انت ناضي. ساهله ماهله، غادي تبتكر باش تفصل الجلد، كان سواء غليظ او رقيق. تجربوا معكم كيفاش غادي نقطعوا بها الجلد. كنشدو الجلد هو الاول، كنقطعو الجنب ديالو، كنجبدو بال pince واحد شوية كما كتشوف، كتجربوا. السميطات عندنا ناضين، اللهم بارك. شكرا للاخوان اللي متبعين هذا المحتوى، بارطاجي هذا الفيديو يستافد منه الجميع اللي محتاج. دابا غنقصو وغنقطعو تاني واحد القدر اللي بغيت انا، مثلا نقصها على سنتيم، غنقطع على سنتيم، غتشوف كيفاش غنقطع تاني على سنتيم. بارطاجي توصل المعلومة للناس اللي محتاجينها. غنحط الفيديو ديال البداية كيفاش تصنعت من ال départ، غنحطوه مبغيتش نطول على الاخوان حيت الفيديوهات كبار. شكرا لكم على المشاهدة، تحياتي.